السلام عليكم. آه، اليوم غنشوفوا في هذه لا فيديو لي فيو. الوغ لي فيو انتم غتشوفوا معايا سيلو بلاي. الا كانت عندنا مثلا دي روكيت اللي هما تيكونوا شويه كومبلكس، اوليو باش نبداو ديما نخدموا بزاف ديال لي طابل وهذا، دونك من الاحسن اننا كنكريو هاد لي فيو. الوغ لي فيو فحال شي طابل فيرتوال اللي هي نتيجه ديال واحد لا كوموند سيليكت. الوغ ناخذ مثلا هاد لو شيما ريلاسيونيل. كيف ما كتشوفوا معايا عندي هنايا لا جيستيون دي كوموند، عندي خمسه ديال لي طابل. لا طابل كليون فيل، عندي مثلا شاك كليون كنعرف كاع لي كوموند اللي عنده، وشاك كوموند شنو هما لي زارتيكل اللي عندي في هاد لا كوموند. شاك ارتيكل فيها البري يونيتير اي لا كونتيتي كوموندي. مثلا بغيت مثلا ندير لامبرسيون ديال لي فاكتور باغ اكزومبل، ولا دير لي بون دو كوموند. بطبيعه الحال غتجي صعيبه انني نبدا نخدم بهاد، زعما انني ندير لامبرسيون ولا اون كونسلطاسيون ولا نيمبورت. غتجي صعيبه الا بغيت نخدم بهاد خمسه ديال لي تابل. اوكي. الوغ دونك غنوريكم دابا سيلو بلاي كيفاش غتكريو هاد لا فيو هادي. اذا لا فيو راه بحال شي طابل فيرتوال. اوكي، دونك اوليو باش نخدم بخمسه ديال لي طابل غنخدم فيو وحده. الوغ نبداو نديرو ان اكزومبل. الوغ هادي هي لا جيستيون دو كوموند ديالي. الوغ غندير هنايا نوفيل روكيت. الوغ نحاولوا ما امكن انني نجيب مثلا لي زانفورماسيون كونسيرنون لي كليون، لي كوموند ديالهم، شحال خداو ديال لي زارتيكل اي انسي دو سويت. الوغ نكتب لا بروميير روكيت. الوغ نبداو هنايا. الوغ سيليكت. الوغ نجيب مثلا لو نون ديال كليون. بطبيعه الحال نبين لكم شنو هما لي طابل اللي غنخدم بهم. الوغ ندير فروم هنا. الوغ نخدم بلا طابل كليون. كليون غنعطيها لالياس سي. الوغ شاك كليون عنده دي كوموند. الوغ غادي نحتاج لا طابل كوموند نسميها كوم. مثلا نجيب مثلا الديتاي د لا كوموند، حيت لاحظوا معايا سيلو بلي في الشيما ريلاسيونيل عندي هنا شاك كوموند عندها واحد المجموعه د لي زارتيكل. لاحظتوا معايا لا طابل ديتاي. اوكي، فيها النيميرو د لا كوموند اي دي ارتيكل، وفيها لا كونتيتي كوموندي، وغنحتاج البري يونيتير من لا طابل ارتيكل. c'est-à-dire غنحتاج الديتاي دو لا كوموند. الوغ في هذه الحاله هذه، الوغ تسمعوا سيلو بلي نجي لهنا غندير هنايا ديتاي د لا كوموند كوم سا، نسميها دي فيرغول. غنحتاج بطبيعه الحال كيف ما كتشوفوا معايا سيلو بلي هنا عندي ديتاي وعندي ارتيكل. اذا غنحتاج لا طابل ارتيكل. الوغ ارتيكل بحال هذا الشكل ونسميها ا. طري بيان. الوغ هنا شنو هما لي زانفورماسيون اللي غادي نجيب. الوغ لاحظوا معايا سيلو بلي كليون افيك اس، سمحوا لي انا غادي نزيد واحد اس. هي لا طابل كليون. طري بيان. الوغ غنحتاج مثلا لو نون. غنجيب لو نون من لا طابل كليون. نقدر ندير نون بيان نقدر ندير سي بوين نون. هما كيبانوا لي هنا كاع لي شون ديال لا طابل كليون ديالي. ندير مثلا نيميرو د لا كوموند، نمشي نجيبها من لا طابل كوموند. الوغ كوم بوين نيميرو دو لا كوموند. نحتاج مثلا لا دات د لا كوموند. ها هي كوم بوين دات دو كوموند. نحتاج عاوتاني الاي دي ارتيكل. اذا غندير هنايا غنمشي نجيب اي دي ارتيكل من الديتاي. ها هي دي بوين اي دي ارتيكل. نجيب ليبيلي ارتيكل من لا طابل ارتيكل. دونك ندير هنا ا بوين ليبيلي ارتيكل. نجيب لا كونتيتي كوموندي من لا طابل ديتاي. دونك ندير هنايا دي بوين كونتيتي كوموندي اي لو بري يونيتير. الوغ ندير هنايا نجيب من لا طابل ارتيكل. ها هي بي. تري بيان. الوغ دونك انا جبت دابا كاع هاد المعلومات: لو نون، نيميرو د لا كوموند، لا دات د لا كوموند، اي دي ارتيكل، ليبيلي ارتيكل، كونتيتي كوموندي اي بري يونيتير. كتلاحظوا هاد الشيء هذا غنحتاج ليه بطبيعه الحال في باش نصاوب لا فاكتور ديالي ولا نصاوب لو بون دو كوموند. الوغ نديرو خصني لي جوانتور. الوغ نديرو وير. الوغ بطبيعه الحال كيف ما كتشوفوا سيلو بلي بالنسبه لي جوانتور غادي ندليي لا طابل كليون. غنقول له سي بوين اي دي كليون كتساوي كوموند بوين اي دي كليون. دونك هذه هي لا بروميير جوانتور. غادي ندير لا جوانتور ما بينات كوموند اي ديتاي. دونك نقول ليه هنايا كوم بوين numéro de la commande كتساوي دي بوين
ID le numéro de la commande. Donc on a là-bas le lien entre le client ou la commande, la commande, détail de la commande. غادي نزيد دابا le détail de la commande. إذا غندير هنايا d.id article كتساوي d. ماشي d ندير a point id article. Donc درت le lien ما بينات article زعما اللي كاينه في الديتاي et article اللي كاينه في la table article. Très bien. Alors نشوفوا هادشي هذا اش غادي يعطينا comme résultat. Alors cliquez le bouton exécuter. Alors très bien. كتلاحظوا هنا راه جاب لي تقريبا كاع les informations كلهم sans exception. اوكي. alors دونك كنحاول ما امكن انني من هاد المعلومات كاملين نكري لا فيو ديالي. كي غندير نكري لا فيو لان دابا كتشوفوا بان هاد لا كوموند هاد لا كوموند سيليكت عطاتني كاع لي كوموند اللي عندي بالنيميرو de la commande ديالهم بالنوم ديال الكليون بلا دات de la commande les articles libellés quantité et prix unitaire. alors دابا s'il vous plaît alors الا بغيت نكري une vue غنجي لهاد البلاصه هادي وندير هنايا create view ونعطيها ان نوم مثلا نسميها في كوموند. انا بحال هكا نسميها في كوموند وغتجيو لهنايا ندير هنا as هاهي create view في كوموند as ونخلي لا كوموند اس كيو ال تكون معقده زعما اون كوموند اس كيو ال تري كومبلكس. alors لاحظوا معايا s'il vous plaît j'exécute كليكي على exécuter c'est bon. هي قالت لي هنايا كوموند ريوسي. نمشيو نتاكدوا حنا في لاباز دوني ديالنا كليكي على اكتواليزي. الوغ هنا كتشوفوا عندي لي فيو ها هي في كوموند اللي عاد كرييت هما لي كولون اللي عندي كاملين لو نون نيميرو دونك ولات عندي فحال شي طابل. الوغ نبين لكم سي لوبلي بان فحال شي اوبجي زعما فحال شي طابل نقدر نقول له مثلا سيليكت ايطوال فروم في كوموند. ها هي في كوموند. alors نمشيو نديرو ليكزيكسيون. لاحظوا معايا اكزيكوتي هو كيجيب ليا كاع لو كونتوني ديال ديك لا فيو اللي هي نتيجه ديال ديك لا كوموند سيليكت اللي هي تري كومبلكس. تري بيان. alors دابا سي بلي ممكن انني من هاد لا فيو نقدر مثلا نجيب باغ اكزومبل لا كوموند ديال شي واحد من هاد لي كليون. اوكي هانتوما لاحظوا معايا سي بلي نقدر نجي لهاد البلاصه هادي وندير هنايا سيليكت. alors بغيت دابا نجيب غير لي كوموند ديال مثلا علاوي عالي باغ اكزومبل. alors غنقول له سيليكت numéro de la commande virgule وشاك كوموند بغيت لو مونطون اور تاكس ديالها. اذا غنقول له هنايا سام ياك. alors نجي نصاوب هنايا مثلا نقول له باغ اكزومبل جيب لي بري يونيتير. هي بري يونيتير باردون بي يو. ندير la multiplication par la quantité commandée وندير la somme ديالهم باش يخرجوا ليا taxe. هي hors taxe. اوكي. alors نقول له from la vue v commande. هي v commande. لاحظوا معايا بطريقه بسيطه v commande ونقول له هنايا مثلا group by. هي group by numéro de la commande. groupe by numéro de la commande. Très bien. نشوفوا هادي شنو تعطينا comme résultat. نقول له exécuter. très bien. alors لاحظوا معايا s'il vous plaît شنو جاب لي هنا. هانتوما باردون ها هي لا روكيت ديالي كيف ما كتشوفوا معايا. alors جاب لي هنايا كاع لي كوموند اللي عندي. دونك عندي هنا 4 لي كوموند والمونطون ديال هاد لي 4 كوموند. اوكي. alors نقول لي مثلا انا بغيت باغ اكزومبل لا كوموند غير ديال شي واحد من هاد الناس اللي عندي في هاد لا فيو. اذا نقول ليه دابا هنايا having اوكي. نجي باغ اكزومبل نقول ليه لو نون لايك ونعطي شي واحد من دوك لي كليون مثلا انا عندي علاوي عالي باغ اكزومبل. alors نمشيو نشوفوا اش غادي يعطينا هنايا. نديرو اكزيكوتي. alors عطاني هنايا اون بطبيعه الحال اون ايرور لان هاد هافينغ سي لو بلاي ما كتعمل غير بالنسبه مثلا لهاد لي زيليمون اللي عندي في لا روكيت. اوكي سيتادير سي اون كونديسيون سور لو جروب. اذا اوليو باش نقول ليه هنايا هافينغ
الوغ غادي نمشي نصلح هاد لا بارتي هادي. لاحظوا معايا سيلو بلي شنو غندير. غنجي لهاد البلاصه هادي نقدر نقول ليه هافينغ numéro de la commande égal à 10. اوكي نمشيو نجربوا هاد الشيء هذا. نعاود ندير ليكزيكسيون سا مارش. هانتوما لاحظوا معايا سيلو بلي جاب لي هنايا لا كوموند نيميرو 10 فيها 5000 ليرون. اوكي الوغ الا بغيت نقول ليه هنا ديال العلوي سيتادير بلا ما نستعمل هافينغ، الوغ خصني نقول له هنايا وير لو نون لايك علوي علي. نقدر نزول دابا هافينغ ونيكزيكوتي غادي يعطيني الميم ريزولتا. لاحظوا معايا سيل بلاي جيكزيكوت باردون نقول له اكزيكوتي تري بيان. هو جاب ليا لي كوموند ديال العلوي. ها هو كاين جوج ديال لي كوموند، لا كوموند 10 اي لا كوموند 20 فيها دونك لي مونطون اور تاكس ديالهم. تري بيان دونك هادي بالنسبه لا كرياسيون ديال لي فيو ديالنا. تري بيان الوغ نشوفوا دابا مثلا كاينه واحد المساله اللي هي مثلا بغيت نموديفي هاد لا فيو هادي، بغيت ندير لا موديفيكاسيون ديالها. مثلا انا محتاج الايميل ديال الكليون. اذا اش غنقول له غادي نجي ناخذ لا ميم كوموند اللي صاوبت قبيله، غنقول له alter view ونعطي له نون ديال لا فيو ديالي. ها هي alter view v command as ونمشي نجيب لا روكيت اللي صاوبنا قبيله باش قرينا بها لا فيو. ها هي نقول له كوبي كولي. ها هي لا ميم روكيت غير انا غندير كلكو بتيت موديفيكاسيون. الوغ هنا مثلا هاد لو نون غنجي ندير فاصله ونقول له مثلا سير جيب لي الايميل. ها هي ايميل، انا محتاج الايميل هنايا. اوكي دونك نمشيو نشوفو سيلو بلاي هاد لا كوموند هادي شنو غتعمل. الوغ غادي نعمل اون سيليكسيون كوم سا وندير اكزيكوتي. ها هي كوموند ريوسي. الوغ نمشي نتاكد نعاود ندير اكتواليزي نشوف واش بصح لا كوموند ديالي هاد لا فيو ديالي واش تغيرات. الوغ ندير كولون. ها هو الايميل تزاد كيف ما كتشوفوا معايا. دونك انا درت هنا لا موديفيكاسيون ديال لا فيو ديالي. الوغ نمشيو نتاكدوا عاوتاني نجي ندير سيليكت étoile from the commande. Alors sélectionner وندير l'exécution. Très bien. ها هو مشى جاب لي دابا هي لو كونتوني ديال لا فيو ديالي والايميل ها هو تزاد عندي هنايا. اوكي دونك هذه كتسمى اون موديفيكاسيون. الوغ درت لا موديفيكاسيون بالتر فيو. الوغ دابا الا بغيت نسوبريمي لا فيو ديالي بطريقه بسيطه نقول ليه دروب فيو ونعطي لو نون ديال لا فيو ديالي. مثلا انا سميتها فيو كوموند ولا في كوموند. تري بيان. الوغ نمشي نيكزيكوتي كوم سا ونجي ناكتواليزي غير باش نتاكد بان لا فيو ديالي ما بقاتش. لاحظوا معايا سيلو بلاي ما بقاتش عندي لا فيو. نعاود نقول له سيليكت ايطوال فروم في كوموند يعطيني ايرور يقول لي ودي راه هاد لوبجي راه انتروفابل. تري بيان دونك حنا شفنا دابا 3 كوموند اللي منهم كيمكن لي ندير لا كرياسيون ديال لا فيو. الوغ شفنا كرييت فيو هذه كتمكن باش نكري بها لا فيو. لاحظتوا معايا سيلو بلي كندير از وكنكتب من بعد منها اون كوموند سيليكت اللي هي تقدر تكون كومبلكس بحال اللي كتولي عندي اون سول تابل. دونك غير هي سي اون تابل سوا ديزون اون تابل اللي هي فيرتوال. الوغ الا بغيت كنتعامل مع هاد لا فيو بحال اي اوبجي بحال شي تابل. لاحظتوا كندير سيليكت ايطوال درت جروب باي هافينغ توت لي كوموند كنا ديجا في. الوغ لا موديفيكاسيون ديال لا فيو شنو قلنا كندير التر فيو وندير از ونبدل لا روكيت ديالي. تري بيان. الوغ باش نسوبريمي هاد لا فيو ديالي كاينه دروب فيو كوم سا باش يمكن لي نسوبريمي هاد لا فيو. طيب بيان نتمنى ان تكون هاد لا فيديو استفدتوا منها وبطبيعه الحال غادي كاين دوطخ فيديو اللي غنصاوب ابري باش نكملوا هاد لي روكيت اس كيو ال. يلا جو فو ريميرسي.